السلام عليكم، مرحبا بكم في دو توك شو دو نيكستيز. كما قلنا لكم الحلقه اللي فاتت، هذه الحلقه غتكون ديال التوقعات لي بريفيزيون ديالنا اللي غيطراو في 2014. وكما درنا مع لي 3 ديرني زيبيزود غنقسموا هاد الحلقات اون 3 اوسي، كل ميدان غندورو عليه. في الحلقه ديال اليوم غتكون لي جو فيديو. الوغ في الدومين دي جو فيديو en 2014 malgré la sortie des consoles nouvelle génération عطا الله ما يتقال، نقدروا نقولوا شحال من حاجه غطرا في 2014. ديجا انا اولا غتبدا الهضره ديال شكون اللي غيربح، واش الاكس بوكس ولا البلاي ستيشن. انا كنقول حاليا كنقول بانه البلاي عنده واحد لافونتاج على الاكس بوكس. اكزاكتومون عندها افونتاج في او نيفو ديال البروموسيون ديالها قبل ما تخرج، كان ديجا عندها افونتاج، ما كتحتاجش انترنت، و سي اون كونسول بور لي بوريست. بزاف الناس باقيين كيقول لك بغاو يشوفوا الاكس بوكس 360 دونك لي بوسيبيليتي ملتي ميديا ديالها، دير فيها بوكس بغا تكونترولها غير بيديك، ولكن جو بونس كو سي ليفي دو مود هذاك. حتى انا ما بين الناس اللي كيامنوا بانه لا بلاي ستيشن 4 سي لا كونسول نورمال. وكاين واحد لارغيومون كاع هو لو بري. Exactement, le prix n'a $100 de moins que l'Xbox. Ou plus puissant d'ailleurs. Ah, exactement, la puissance de Play a été confirmée. Hier, Sony a معروفة بالpuissance ديال البروسيسور ديالهم. راه كان اصلا جايين من الاندستري ديال الهاردوير. البلاي 3 البروسيسور ديالها راه كان كيشري l'État américain pour l'utiliser les bases américaines. Les calculs, les algorithmes. Donc c'est une console robuste. Et surtout l'approche de l'année, on va dire que pour les gamers, les vrais gamers, c'est une approche qu'on aime bien. C'est-à-dire se faut être focalisé sur le jeu. Par contre l'Xbox كتجيني الإكس هي ديال تحطها في الصالون وتفرج فيها في الافلام وتشري بها من الانترنت وما عرفتش. انا جاني واحد الحاجه اللي كانت الإكس بوكس فايته لا بي اس لا بلاي ستيشن هو الكوتي مولتي. كان عندهم لو ريزو بلو ديفلوبي لو ريزو سيرتو علاش وسوني كانت كتحط لك البلاي ديالك الا جاب الله كنتي بيراتيها. دونك لي جون كانوا كيخافوا من لوتيليزاسيون ديال. انا كنقول بانه لو سوكسي ديال كونسول لو بيراتاج اون في بارتي. Exactement. Quand on le veut ou non, une console قد ما هي بيراتي بكري قد ما كيتباعوا لي جو. La Play 3 a été piratée que les 3 dernières années ou les 4 dernières années, alors que l'Xbox pirate شحال هذه. Donc ça joue. نينتندو فهمت هاد القضيه، ما كيديروش هما الناس باسكو جينيرالمون كيقول لك لي جون كي بيرات سور انترنت ولا كي تيليشارج لي كونتوني اللي هما ماشي ليغو، راه سي لي بلو غروز اشتور حتى في السي بي ليغال. مي هذا سي ان اوتر ديبا. En parlant de Nintendo, انا كنقول بانه تقدر تكون 2014 لاني ولا ويو فاز ديماركي. دابا راه يلاه عندهم شي 2 مليون et demi de ventes ولا 3 مليون ديال لي كونسول فوندو في العالم، سو كي تري بو مقارنه مع ديزين دو مليون اللي باعوا من قبل. مي جو بونس كو عندهم واحد عندهم لا باز باش يقدروا ييفوليو. لا وكاين سورتو كاين واحد لو فاكتور اللي مازال ما عرفناه، سي كو افيك لي فونت ديال الريفيون يقدروا يكريو لا سيربريز. ما عرفناش لي شيفر ديال هذا العام، يقدر تكون لا ويو تباعت في لا بيريود. وكيبان لك حتى هما مزيرينش، ما كينبوز با ترو بحال كنتي ما مخلوعينش. باسكو اصلا عندهم اون اوتر كونسول كي لا بلو فوندو في العالم، لا نينتندو 3 دي اس. راه خرجوا فيها لا دي اس ديلوكس، لا دي اس اكس ال. ولا بروف خرجوا نوفيل فيرسيون لا 2 دي اس. سي اون كونسول 3 دي اس سون 3 دي. دونك راه ما كتحلش ولا سي ديفني بلات ولا كتشبه الجيم بوي الاولانيه. دونك هما اصلا عندهم اون فري مين دور او نيفو ديال. وحتى ثاني حاجه هما راه واحد لو غرو بورسونتاج ديال لي جو ديالهم راه هما اللي كيديروا لهم اي لو ديفلوبمون اي لا ديستريبيسيون اي لا بروموسيون غير اونتر زيلدا وماريو ولي ديكلينيزون ديالو. ماريو كارت عندك ماريو كارت اللي غيخرج في الوي. اكزاكتومون سي ان جو تري اتوندو. وعاد عندك زوين فيزيوالمون كيبان، وعاد عندك اون بلوس دوك لي جو لي سيزوني هما درتي لي جوز اولمبيك ديفير كيخرجوا لك ماريو كارت مع سونيك في لي جوز اولمبيك ديفير، درتي لي جوز اولمبيك ديتي
كيخرجوا لك ماريو بكاع لي بيرسوناج ديالهم في سميتو في l'univers ديال ماريو سوكر كاين ماريو توت لي سوس. دونك جو بونس كو غير بهادو راه كيبيعوا غير 10 مليون 15 مليون 5 مليون وثاني حاجه شاك باك كيبيعوا معاها جو دونك راه غير عاد عندهم لي وي سبورت سي فرانشيز وي يو سبورت عاد عندهم وي ريسورت ديال ليتي فيه الفريسبي فيه لو تيغ على دونك جو بونس كو غير هاد لي تيتر اللي هما عادي ما فيهمش شي ديفلوبمون خيالي بحال غنهضروا على جي تي ا 5 افيك سي 500 مليون دو دولار انتر بروموسيون و ديفلوبمون هنا راه عندك غير سي دي جو كي سون بون اون انترن ما غاليينش بزاف و ايزون لي كود دي مليون سورتو كاينين بزاف ديال ستوديو انديبوندون كي ديفلوبي سوا sur la DS soit sur la Wii où ils ont un retour sur investissement énorme. لأنه أصلاً كنت لاحظت واحد الحاجة في فرنسا كانوا دي فرانشيز فرونسيز عندهم دي جو ديالهم. Bienvenue c'est les le jeu sur Wii. علاش ما يديروا sur PlayStation ولا sur Xbox parce que ça coûte cher. C'est Wii le développement. Et surtout il va se vendre parce que on va dire le public les Nintendo cible voit tout le monde. Que ce soit les gamers, les non-gamers, les casual gamers. الوالد ديالك الوالده تقدر تلعب بلاوي سي فاسيل الدراري الصغار سورتو لي زونفون ان اج بكري بزاف ولكن ما كيسوا والو لي كونسول ولا لي جو ولي جو كاينين دي ولاو كيديروا لا بروموسيون بحال في لي فيلم لي جو عامين 3 سنين راه وانت كتبقى تيلمون تو ماتراكي باغ هاد لو جو باغ لي تريلر ديالو حتى واحد الوقيته بغيتي غير يمدي يخرج باش تشري يدير 600 ولا 700 درهم كاينين دي جو اللي غتشري عليهم une console. Exactement. وما بين لي جو اللي تقدر تشري عليهم لا كونسول جو بونس كاين Watch Dogs. Watch Dogs c'est le jeu dont tout le monde parle, développé par Ubisoft. Exactement. Ubisoft est un des grands producteurs de jeux vidéo العصر هذا وراونا واحد لو كوتي on va dire ما عمرنا شفناه في ان جو. C'est vrai que ça a une ressemblance du GTA, ولكن مخلين تما كتستعمل لا تكنولوجيا وسط لو جو ان انفيرونمون اللي كتحكم فيه اترافير لي برودوي تكنولوجيك كيبان لك لو هيرو عنده التليفون كيهاكي ديريكتومون هو اصلا ما عرفناش اش هو سي فيلان واخا كيبان لك كيعتقدوك لي في في داك لو بوتي سيركوي ديال لا تريد دي بلانش ولكن كتقول مازال ما عرفتيش واش سي ان هيرو سي ان انتي هيرو سي ان ميرسينير غير لوتيليزاسيون ديال لا ليبرتي لو شوا في وسط لو جو راه خياليه راه لو غرافيزم كيما قلنا في واحد ليبيزود سي ان جي تي ام مي بوكو موان كو حيت ما بقيتيش هنا غير الشفار وسير الطوموبيل وهرس مي وليتي كدير فريمون دي تروك امبرسيونون دونك جو بونس كو واتش دوغز هذاك ما نهضر عليه انا كنقول بوتيتر كون سورا سوربري في 2014 هذه بلوس كون بريفيزيون سي على الله كنقولوا كون سوا سوربري في 2014 ويخرجوا لنا ان بون جو دو استراتيجي اون طون ريال حيت شحال هذه ما خرج لنا ابار ستار كرافت 2 حتى لي ريد اليرت اللي خرجوا ديرنييرمون ils ont pas eu اكزاكتومون انا كنقول il nous faut un bon jeu de stratégie بحال داكشي اللي كان كيخرجوا في لا فرانشيز وارهامر ولا وارهامر 40000 ولا ايدج اوف امباير c'est vraiment dommage que le studio c'était Microsoft parce qu'ils avaient une franchise reconnaissable par tout le monde كنا كنلعبوا فيها من الاول ou dernièrement داروا واحد ليسي ديال لو جو اون لين جو مي سي سي في واحد المده مي سي تيرمون كومبليكي باش نانستالي في ان بي بحال المغرب اللي ماشي لي كارت فيه وثاني حاجه السيستم داروه باش بقى ديفونسي لارجون وي اكزاكتومون ليفوليسيون ديالك لي فريني بار الان اب بورتشيز كاينين دي جو نخلصوا حنا الثمن ونلعبوا فيه ما فيناش مازال داك الصداع كاينين دي جو سور موبيل سا مارش ولكن كاينين دي فرانشيز كوم ايدج اوف امباير كنقول pourquoi pas développer un autre opus exactement sur les machines جداد اللي هما surtout le graphisme دابا راه تلعب بهم راه خيالي ديجا كان ايدج اوف امباير 3 راه كان زوين كانوا لي فوالا الجوابيليتي اللي كانت ناقصه شويه في الجيم بلاي جو بونس كو كاين حتى ان جو اللي كيهضروا عليه بزاف مازال غيبقى يتهضر عليه بزاف اللي هو ديستيني ديال لو ستوديو اللي دار هالو بنجي
وسي ان جو اللي يخلط لك ما بين الام ام او ار بي جي ما بين لو جو سوسيال وما بين لي شوتر دونك وليتي في ان موند بوست ابوكاليبتيك في ان اونيفير ديال تيبيكمون تيغي دان فيلم ديال سيونس فيكسيون عطيك بانه انت اللي تقدر ديسيدي اش لومانيتي غتبقى ولا غتكبر دير لك واحد الميستير عندك واحد الكره كبيره في ليسباس ما كتعرفش شنو هي وكيعطيوك انت كتبدا من لي بافون ديال لي كلاس سوسيال وغير في ذاك الوقت وخاصك تبقى تطلع وتيفولوي Surtout pour la promotion du jeu, c'est un jeu qui va durer 10 ans. Exactement. Il y aura 10 ans d'histoire pour le jeu. Donc pendant 10 ans, عمرك غتمني. حيت المشكله دابا ديال لي وورد اوف وور كرافت سي كو نيفو ديال ليستوار تي سونتي موسي صافي عياو ولاو كيزيدوا لك دو نوفو دي ال سي بحال ديال لي بوندا هذا ولكن مالغري تو سال هذاك لونغومون حيت ليستوار عيات ليجوند اوف وور كرافت بدا كينقص بداو كينقصوا الناس ديال كاين دابا ليغ اوف ليجندز ليغ اوف ليجند كاين بزاف ديال لي جو ولاو لا خرجوا بزاف ما بقاش غير ما بقاش لو ليدر ديال لو مارشي دونك جو بونس كو ديستيني راه قالوا لك سي كنهضروا ديما على ديك التكنولوجي جو بونس حتى في لي جو فيديو كاينين سي اون دات كلي لا سورتي ديالو غتكون حيت غيحل باب جديد انا بيرسونيلمون كنقول على الله يصنعوها لانه سافا يتر اون غروس ديسيبسيون الا ما كانش داكشي اللي كان ايماجينيو حنا مي جو بونس كو غيكون شي حاجه خياليه سي كوم لي جون ديال هارو و لي زارت ووركس اللي كنشوفوا ديجا لا لا داكشي كتبغي تدمع كترسم زوينين ما انا اصلا جو سوي با ترو اف بي اس لا فرانشيز هالو كانت سينونيم دو اكس بوكس ما كانش عندها اكس بوكس دونك ما لعبتش فيها بزاف جو لي سي اون فوا جي تروفي كو سي كان اف بي اس عادي مي سي فري كو ليستوار ديال هالو كان عندها واحد لو كوتي ستارت شيب تروبرز الا عقلتي على ديك لا فرانشيز دونك جو بونس كو سي ان دي زيليمون كي في السكسي ديال هاد لا فرانشيز اكزاكتومون وكاينين دي جو اللي ديجا خرجوا وكنتسناو كيلكو سورت نشوفوا اش غيعطيونا في لي كونسول نوفيل جينيراسيون بحال جي تي 5 بينا نشوفوا ديجا في بي اس 3 خايبين في بي اس 4 Je ne sais pas ce que ça va donner, mais apparemment c'est quelque chose d'impressionnant. لا سورتو كنا كنشوفوا دابا هما ملي كيوريو لي برومو ديال الجو كيوريو لي غرافيزم ديال بي اس 4 وحنا تعودنا على داك الغرافيزم ملي جربناه في بي اس 3 كتقول اش هي واش هادشي اللي تقول اش فيها ولا كاين حتى جود اوف وور بغيت نعرف اش غيديروا انا جو بونس كو سوني ريزيرف هاد لا سيربريز العام الجاي غيانونسيو جود اوف وور في لو 3 حيت كنقول جود اوف وور ديجا هو في البي اس 2 زوين في البي اس 3 خيالي في البي اس 4 ما عرفتش واش غادي يكون جود اوف وور تقدر او نيفو د ليستوار تكون عيات اش غيدخلوا ان نوفو بيرسوناج اونيتمون ما عرفناش ولكن جو بونس كو كاين ميت قال من ديك الناحيه كاين واحد لا فرانشيز اللي عزيزه عليا هي ريزيدنت ايفل سي فري كو تايا اون فودري فوار سكو سا فا دوني سور دابا جو بونس كيزون انونسي كاين دي ريزيدنت ايفل اللي خرجوا ولكن ما ايزون با يو لو ميم امباكت كو باغ اكزومبل ريزيدنت ايفل le 1 ou le 2 on a le code Veronica code Veronica sur Dreamcast qui a été un succès phénoménal un classique j'espère que Capcom تحاول ترجع ديك لا فرانشيز ديك en parlant de Capcom حتى شي ستريت فايتر sur next gen يكون زوين سي فري انا اصلا الجرافيزم اللي داروا في هاد الكاتر ما السيلين ما عجبنيش بزاف سورتو كو تبعهم في لي دي سي في سي اس سميتو في سي اس كابكوم دونك مارفل في سي كابكوم دونك سي سكو جو مسوي دي قلت اي سي شيدين زوين مي دي فوا سي ان بو ترو كيكثر عليك سورتو كتقول يقدروا افيك لا بويسونس ديال لي كونسول دابا يقدروا يصرعوا حيت كتقول غير في لي بورن داركاد الزنقه كان اي اكس ولا اكس بلس الفا وداكشي كانوا زوينين فيزوالمون واخا كاري شويه ولا دونك كتقول بهاد لا بويسونس اكتويل دابا يقدروا يديروا لك دي جو فريمون رياليست ولكن جو بونس كو اون دي ديسيزيون علاش داروا هاد السيل شيدينغ سي لو كالكول اللي كيدار باش يانيميو
كيكون قل باش يعطوا لومبورطونس لو ديكور باسكو لو ديكور دابا ولا وحتى لي زانيماسيون لي سبيسيال ولا داكشي بلوز ايفولوي ولكن جو بونس كو ماتنون لي كونسول يقدروا يانيمي كلشي راه دابا في لي جو دو فوت كيما الفيفا دابا الجمهور كيبان لك ولا الجمهور بصح بقاو جوغ الكارطاج هكا كيديروها اكزاكتومون جو بونس كاين واحد الحاجه ما عرفتش واش قربنا سالم ولا لا ولكن كاين واحد الحاجه مهمه انا كنقول ولات كتبان ليا كتانتيغرا في لي جو دو بلوس اون بلوس هو ديك لا بورتابيليتي ديال لو جو ولا الكروس بلاتفورم او نيفو ديال لو جو وليتي كتانستالي مثلا ما عرفتش دابا جو ني با اكزاكتومون تيت اش من جو مي اون واحد الاف بي اس اللي اكس كود يمكن جو سي با عندنا ان اف بي اس اللي كتقدر تكمل في لا كتقدر تستعمل او ميم طون لا طابلت باش تلعب اكزاكتومون دونك بحال مثلا انا خرجت من الدار في الصباح وهادشي اللي بغاو يديروا في ديستيني ديال مثلا انا دابا لعبت في الليل درت لا سوكارد سورتو اون بارتي ملتي بلاير درنا مثلا حنايا في لو كلون ديالنا ولا اون سكواد ديال دي تيغور مشينا افونسينا حتى لواحد لو نيفو مشيت انا الناس الدراري كملوا بلا بيا الغد لي في الصباح غادي نفيق انا غادي نتشيكي في الميترو ولا في الطوموبيل ولا لا طابليت ديالي غيبانوا ليا كاينين الناس من الساهرين باقي كيلعبوا في الصباح دونك نقدر مثلا واحد فيهم بليسي نصيفط ليه دي باك دو سوان بليكوبتر نقدر بحال مثلا يبانوا ليا بيزون ايتي اونسيركلي بدي زافيون نصيفط ليهم انايا ان غيد ايريان ونصوفيهم كلهم من لا طابليت ديالي ولا من السمارت فون لو جو جو بونس كو سميتو دو ديفيجن اكزاكتومون سي دو ديفيجن ديال يوبيسوفت ديال يوبيسوفت كانت بانت ليا في هذه القضيه و جو بونس كو سي لافنيغ ديال لي جو دو كونسول حيت هذا كيسميهم سكند سكرين لي تابلت ولا لي سمارت فون وليتي دابا كتكونسومي الفيلم في التلفازه و اون ميم طون كتقدر تلايكيه وتربح ان باج ودير شحال من حاجه في دونك حتى في لي جو ملتي بلاتفورم دونك حتى لو جو وليتي كتلعب في لو جو في التلفازه مي اون ميم طون كتكمل ليكسبيريونس في لا طابلت ولا في السمارت فون وكنقول بان في 2014 يقدر ايفولوي فريمون هذا الكونسيبت ويتانتيغري دو بلوس اون بلوس دو جو on ne va pas dire que le mobile n'est pas fait pour les jeux, les jeux mobile en 2014, je pense que ça sera la même chose en 2013. Déjà, il n'y aura pas une évolution très impressionnante. On va dire que les graphismes, la Play 3 au pire, mais l'expérience sera toujours la même. Exactement. Par contre, quand il y a des accessoires, on en a entendu parler en 2013, qui risque de faire un tabac en 2014, كاين عندك l'Oculus Rift. Exactement. اللي اصلا مازال كيديفلوبيو مازال كيحاولوا يخرجوا برودوي فيني اللي ما عرفناش شحال غيكون كيدير اصلا مي ابارامون قال لك ريستو اكسيسيبل جو بونس لا سورتو ولينا كنسمعوا دي بارتنير افيك دي ديفلوبور دو جو avec des consoles. Là où il a convaincu les constructeurs, les développeurs. Ça m'a pas un petit projet indépendant, mais où là vraiment un standard ou même ils ont le soutien de Valve, un grand studio. Qui a voulu dernièrement qui sera compatible entre Android et iOS. L'expérience utilisateur surtout pour les jeux vidéo où je pense que qu'il y a des accessoires aussi ou le développeur autour de l'Oculus Rift هو داك لو سيبور اللي كتدخل فيه باش تبقى تمشى تقدر تحضر تقدر توقف اكزاكتومون ويل ريترانسمي ديريكتومون لي موفمون ديالك ولا فيرسون اللي ورانا سي فيرسون بريت على فونت خاصها شويه قال لك ملي كتكومبيني كلشي هاد لي زاكسيسوار لا بويسونس ديال بي اس 4 باغ اكزومبل لوكوليس ريفت هاد لوطخ اكسيسوار هادشي اللي كنا كنحلموا به باش كنا صغار ولا حاجه ما بقى لنا والو جو بونس كو نينتندو تقدر ديفونسي لي زوطخ كونستركتور en sortant un truc في هاد النطاق لا اصلا اللي خرجوا لا ويموت راه ما كان كيتسنى حتى واحد كانت لا غومور اللي قبل ما نعرفوا بانه لا ويسقى لا ويكوميلي هو غيخرج واحد الكاس ولا غير كانوا دي فيك ديال دي فيديو كيدوزو في انترنت كتقول لا خرج هذا الشيء راه دابا سي بوسيبل جو بونس كون 2014 on pourra voir
Un aperçu. Un aperçu du futur des jeux vidéo. Je pense qu'on a terminé la partie des jeux vidéo. Je vous donne rendez-vous pour le prochain épisode. N'hésitez pas à vous abonner au channel et de liker bien sûr sur Facebook, notre page Facebook, et nous donner vos commentaires et vos avis sur vos prédictions 2014. Merci, au revoir.